السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، هانتوما كما كتشوفوا الذهبي ملكي راه وجد، الصالون المغربي راه واجد complet. ان شاء الله غادي نصور لكم التكايات. ايه هو واحد المعلومة مهمة بغيت نعطيها لكم الاخوان. كيسميتو من الناحية ديال la finition اللي كنديروها حنا les vernisseurs، انا كنتكلف بالنجاره وكنتكلف بالصباغه، يعني كنديرو كلشي، ولكن عندنا كل واحد وحاط له الاختصاص ديالو. النجار بوحدو، النقاش بوحدو، وانا الصباغ. متشاركين بثلاثة بينا، كل واحد كيدي النصيب ديالو، وفي نفس الوقت رانا شركة ورانا خدامين كنتعاونوا على الزبائن. الاخوان، انا بكي يوصل عندي انا هذه هي الصباغه النهائية. بيت تسمعوني شي مرة كنقول لشي واحد، كنقول له واش تزيد شي حاجة وتزيد لي شي بركة ونزيد لك شوية ال vernis وكذا. علاش؟ لان انا بحال مثلا نعطيكم مثال، بحال مثلا هادو راهم كاملين finis، درك الموالين هادو قالوا لي زيدنا، انا دي الحاجة اللي زدتها حنا دي نزيدوها لك. بحال مثلا درك انا كملت وراكم شفتوا ال patinage اللي درتو، اللي بغى يهود الفيديوهات اللي كانوا قبل تشوفوا المراحل اللي فتنا بهم. لان علاش السيد قال لي الحاجة اللي زدتها نزيدها لك. بحال مثلا درك انا غادي نقول له راني كملت. ها انتم هادوك اللي كتشوفوهم في اليوتيوب اغلبية كيفوتوا بحال هكذا، ماشي اللي عندي، اللي عند الناس اغلبية كيفوتوا بحال هكذا، يعني كتشوفهم finis brillant كلشي. ولكن لا، انا بي كنسمع شي واحد كيقول لي زيد لي، بي كيقول له يقول لي دير لي الحماية وكذا، زيد لي شي حاجة فوق الشبعه. وشنو كندير؟ كنزيد واحد ال couche فوق من هذا، وغادي نزيد لهم واحد ال couche وغادي نشارك معكم وغادي تشوفوا الفرق. بحال مثلا انايا ها هو الصالون تقريبا راه مفرش، ها هو راه مفرش هذا هنايا، يعني صافي غادي نخلطي ال vernis ونضرب ما خاسر والو. يعني الا زدت في هذا الصالون كامل تزيد 400 درهم، 500 درهم، 600 درهم. واش غادي نقول لك، الصباغه دير couche، ندير لهادو couche، ثلاثة ديال les couches. راكم شفتوا هاد الصالون دايرين له شي جوج ديال les couches ديال الشامبان، وداير له الذهبي وداير له ال brillant. وشوف غادي نزيد له ال brillant فوق الكحله، ها باش تكونوا عارفين. انا نوريكم الاخرين باش تشوفوهم. ها انتم الاخوان، ها هو الصالون كامل fini، ها انتم يلعب، ها انتم يزلق، فهمتوا الاخوان؟ يعني ال finition كاملة. ولكن هاد الكحل راه mat، هاد الكحل اللي راكم تشوفوا فيه هنايا راه mat، ولكن طار بينا غادي نزيد له واحد ال couche. نعم سيدي، طار غادي نزيد له واحد ال couche، لان شكون كيخلصوا مول الدار. شحال غادي يزيد؟ صالون كامل خادمو ب2 ملايين، 1.800.000، 1.500.000، شحال غادي تزيد فيه؟ تزيد 400 درهم، 500 درهم. انا نعطيك واحد النتيجة خير من هذه. شوفوا هذه هي كتبان لكم النتيجة، هذه هي اللي كيقدموها الناس، هذه هي النتيجة ديال 100 درهم المترو. ولكن دروك انايا ماليهم شنو كيقولوا لي؟ كيقول لي الحاجة اللي زدت هذه نزيدوها لك. بشحال غادي نزيد عليه؟ 600 درهم، 500 درهم، صافي غادي نزيدها له في الصالون ديالو. صافي هنا راهم شي جوج صالونات باش تكونوا على بال، والطوابل ديالهم مازال ما خدشناش فيهم، يعني كنهضر لكم général. ان شاء الله غادي نزيد ال brillant وغادي تشوفوا عقلوا مزيان على هاد ال finition اللي راني كنبين لكم، اللي كنصور لكم دروك، وبين غادي نضرب لهم ال brillant. يلاحظوا غادي يكون التغيير. هاد الكحله اللي راكم تشوفوها لداخل تولي حتى هي brillant، وغادي يزيد يتصارجا. يعني واش غادي نقول لك، ميكا وحده ماشي هي جوج ميكات، الميكا الغليظة ماشي هي الميكا الرقيقة. ايوا هكذا كيكون الحماية على الخشب. بك كدير فوق الصباغه. شتو الصباغه cellulosique راه ما عندهاش الصح نهائيا، يعني شكون اللي فيه الصح؟ راه هو ال vernis l'acrylique. هاي كذب عليك، l'après ما فيهاش الجودة نهائيا. l'après راه كي كتهيئ بها الخشب ديالك، والصباغه cellulosique فيها واحد الجودة نتاع 30%، 20%. اما l'après ال vernis acrylique هو اللي كيعطيك الجودة وهو الذي ندوبليو به. راه كاين ال vernis acrylique وال premium ال HS، وغادي نزيد واحد الاخر عاوتاني كل تشوفوا النتيجة. يلا ما تنساوناش، ديروا لنا abonner، ديروا لنا شي قليب، اللي عنده شي تعليق في نفس الموضوع مرحبا به. النمرة ديالي راها على القناه. مرحبا بكم الاخوان، لا على اليوتيوب ولا على التيك توك. يلا اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.